السلام عليكم اصدقائي. اليوم بغيت نديكم معايا في رحله قصيره، رحله غترجع بينا اكثر من 40 سنة للور، ماشي بآلات الزمان وماشي حتى بفيلم وثائقي. آلات الزمان ديالنا اليوم هي هاد الساعة. اكيد البعض منكم ملي شافها دابا ابتسم، ويمكن شي واحد فيكم دابا تذكر دار جدو ولا دار جداه ولا دارهم، تذكر الطفولة ديالو، ويمكن شي واحد دابا قال في خاطرو واو كانت عندنا بحالها. ولكن واش عمرنا وقفنا نسولو روسنا واحد السؤال بسيط؟ علاش كانت هاد الساعة تقريبا في كل دار؟ انا جبتها لهنا باش تبان. وعلاش داروا فيها بالضبط الدجاجة؟ واش غير باش تزينها ولا كاين شي معنى كبار من هادشي كاع كامل؟ اليوم ما بغيتش نرجع بكم للماضي غير باش نتذكروه، اليوم بغيت نرجع بكم للماضي باش نفهموه كيفاش كان كينعس بنادم قبل الهواتف الذكية، وقبل ما يولي اول صوت كنسمعوه في الصباح صوت الهواتف الذكية. هاد الساعة كانت كتفيق العامل باش يمشي لخدمته، وكانت كتفيق اي شخص بغى يفيق في شي وقت محدد في الصباح، وكانت كتفيق التلاميذ باش يمشيو للمدرسة. كانت بالنسبة لعائلات كثيرة اول صوت كيعلن على نهار جديد. كانوا الاغلبية كيفيقوا على هاد الصوت. سكتوا على نفيقوا الجيران. ولكن هاد الساعة اللي بين يدي دابا ما وصلاتش وهي بخير. اللي باع ليا قال لي العقارب ما خدامينش، مبلوكين، وملي قالها ليا ما جاش في بالي كيفاش نصايبها. السؤال اللي جا في بالي واش هاد الساعة زعما صافي سالات المهنة ديالها ما تبقاش تخدم، او اللي حكم عليها قبل ما يسمع القصة ديالها. دابا هاد الساعة واش انتهت المدة الصلاحية ديالها ولا تستحق فرصة ثانية؟ ودابا بقاو معايا باش نكتشفوا جميع. جاني ال pack، جبته للدار، حليته، جبت المكانة منه، دورت الساروت باش تعمر، شوفوا واش خدامه. جيت ندور الساروت ديال اللي كدور العقارب ما دارش، اذا خاصها تحل. حيدت ليها الغطا ديال اللور، قلبت ال mécanisme ما بان ليا والو، ركبت الساروت كندور ما قشعت حتى حاجة، اذا خاص ال mécanisme يخرج كامل باش يكون واضح مزيان. وهنا حيدت الغطا اللي فيه النوامر باش نشوف الداخل ديالو كيفاش. كندور الساروت وانا نقشع هاد الرويضه خارجه، هاد الرويضه مسنة ما شداش في بلاصتها، شديتها وركت عليها، دار المحرك كلشي مزيان. درت العقرب باش نجرب، ها هو ولا كيدور، القضية حتى لهنا كلشي مزيان. درت لهاديك الرويضه واحد شوية ديال الكولا باش ما تبقاش تطلع، ركبنا الغطا اللي فيه النوامر، قلبت عاوتاني بالعقارب حتى لهنا كلشي مزيان، والدجاجه راها كتنقب. حلي المكانة حلينا، قلنا راه نضربوا عليها بشي مسحه، الزاجه بالاخص، وما فيها باس حتى الكادر. ركبنا ال mécanisme في بلاصتو، درنا السرسار حتى هو بلاصتو، زدنا الغطا حتى هو، زيرنا الفيسات، ركبنا حتى السويرتات، وما نساوش حتى الرجيلات. ودابا ما بقى لنا غير نحقوها، وها هي رجعات للحياة، ومازال باقا تحسب الوقت ديال ايام وسنوات. ايوا بقى ليا نقول لكم دابا اللي فكراتو هاد المكانة فشي حاجة يشاركها معانا. تهلاو، مع السلامة.